السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله ماشي وصفه، غادي نشارك معكم واحد الحيلة اللي غتنفعكم بزاف بزاف في هذا رمضان. كثير من الصراحة اللي كناخذوا الورقة ديال البسطيله وكتشيط لينا واحد الكمية من بعد ما كنخدموا بها، سواء قليله او كثيرة، المهم كتبقى كتضيع. الا بقات نهار ولا يومين راه كتنشف وما كنقدروش نخدموا بها مرة اخرى. غنشارك معكم واحد الحيلة. كما كتشوفوا انا هاد الورقة هذه راه ملويه عندي في السلوفان، وضعتها هنايا في واحد الكسكاس اللي من تحت بطبيعة الحال دايرة الماء في البرمة. غادي نفورها 2 دقائق لكل جهة، ومن بعد غادي نوضعها في واحد المنديل، غادي نغطيها ونخليها حتى تبرد تماما، ومن بعد راه كترطاب وكنعاودوا نخدموا بها وكتعطينا الطوع. صراحة كتجي رائعة جدا. هنا كما كتشوفوا خدمت بها هاد البسيطله هذه الصغيرة، ما كتضيع الصراحة. يمكن لكم ديروا بها بريوات او لينيم او اي حاجة بغيتو، جربوها وغادي تنفعكم بزاف. ما تنساوش تبارطاجيو القناة وديروا like la vidéo. بسلامه.